أمزوغ إميس أغيت مصويضن ضمضان برا استغارة نونيا الكام الصوت إفضا فكراتيك الزومن أمزوغن برا نغ الأذن الخارجية دوين وماس نغ الأذن الوسطى دوين غونس نغ الأذن الداخلية. الالتهابات نغ ليزوتيت كان وطاني تكرني كريكاتيات جسن مدقانتي مضاناد لسبب نسن باش نفهم غير التموضان الالتهابات تاع ليميتينيزوتيت انسمق الميتينين غير المشكلات الاذن الخارجيه عرك كانت تحبها قلت نستيليزو كان غير ليميتين لابسي عريتي لي غي قلت لي غير ليميتين مكزيما بعض الادوار هذا كنت فاس برا ومزو كله تيزوكو ومزو ولكن ما باهي قلت هو لي زوتيت اكسترن التهابات الاذن الخارجيه اللي غتني كانت تحبها وكنساد ومزوها السبب نسات باهي تقلعوم اصميد ميدني باري استعمال هاك الشوضه النقدن اذا الالتهابات اللي ميجا السبب بالنسبه للخصوص امان سواء البحر وبالخصوص ولا بيسين شكون اللي قلت لي ميتين الكلور واللي دارت لي مكان الحساسيه كانت تحبها هذا كاك راه الحريق يقول الحريقه اللي قلت ناري تسباب يعني بنادم يقول الحريقه يخصد نسرح شويه من الزغان بعض الادوار نتلقى كران الفاصمه تاع الزقن باش اي ناقص الحريقان ارسلنا كالادويه سون جينيرال لا بدا من لي زونتيبيوتيك اللي قايلين ضد النوع الميكروبان اللي تسبب يتموكريسين. بالنسبه يتمضون لي زوتيت الالتهابات اللي تنغ الاذن الوسطى تزومتا دومزو يعني كانت من نوع ماركات هاد كان الا جيت نستغل ليميتيني لوتيت اللي كان حاده اللي كان الجديد يعني زعما ورتماطل يعني جيت غير ليميتيني لوتيت كرونيك اللي كاينين مزمنين ما قال الفرق قرات سنت بنادم وري قال باس دارتو تياوالو وفوديو تسمد نعوم يدنا مزوغ بزاف يعني امزوغ اركيستي لك ليميتين تحبيت ارنتفا طبلايد زكاغ كله لبعض الادوار اركيسا كنت نذكر زود النبولات اللي زود غير حرق بنادم تيقول شالي اساس نتيني اريد تسبب لا بليبار دو طون لي فيروس يتسبب لي الخيران لبعض الادوار اريد تعمار وجلس ومزواد الاذن وسط سلقيح اريد يزق قبل يا دار ديال زكرا كنت سمو قلت يزو كان كانت حبيت ثلاث نصوص زرين ارنا كالادويه باش تفسين يعني الجل الالتهابات اللي ميتين الاذن الوسطى اللي قايلين حاد يعني قال جديد وريماط وركبنا والشهران اللي غمنا وسكاسن يعني اريد تلقى السبب ناس كان الميكروب سواء اصميد سواء الميكروب يغرين بالخصوص هذا الوزن مزينين اللي غنتفتين خانس عمرت بداسو خلول ينجي بداسو خلول الناس صفرين ناس خلولين كان خضراي كان لو قتلوا تنقين تنخرن صايك اللي سني الميكروب برني يقلوا يطوردين تنخر بالخصوص هذا الجلد سنتيني يغلي نغطيو ديك شمن سوغس الاذن الوسطى اجيتي سبب التعفنات. تمين غيدا اركي غير نقبو في الله ومزوغ ارتيلي تنقبيت غيد الكم مني خسانه زو مزوغ الكم مني خسانو في الله غير ليميتيني تلادار سوسا ومزوغ سوسا ومزوغ خسانه ستيكان كانت نتمثال الى اختصاصنا دو كان غنا غيلاد الى داس الكونسير ومزوغ تولي كي الكونسير ولكن ني سوسا سوسا مزوغ اردر كي تشكو مادون تذاكو كشي متكدوسي وادون الريحه ومزوغ نسي الا قيت وادو يخشن دافسا مزوغ غارس بدا يداو راه غاسي تمدورو لو قتلتي انت كان كرات نزاس لي ميجهرايكاد نيط نزرا سي زوندوسكوب كي قابلي راه تبين باللي انقبو مزوغ غوفلا يتوسواس يخصنس راه كيسي تبين كانت يعاوسيو ملولنين لي ميتين كني ان كوليستياتون وريحه الجبنات كني ضرب ناس نتيني وخر تستعمل الدواء وردا كيداو مزوغان ارنسكر سكانير ارنسمقول كل من غير سوساينو مزوغ باش تستوسكي العمليه اد كل كرتو مزوغان نكيس كله خسانه اللي توتشين غوغوسو مزوغ زيدو كان يتويس كرا بس تبرد كله باش تحيد التماضون وكنا نتمنى الكمال في سيدي ربي. ارتيل بعض الادوار كروامان غوغوسو مزوغ لان ومان غوغوسو مزوغ مي كان مان غوغوسو مزوغ توياد غيلاد اللي سنا رقاسي سنفوسو مزوغ تقن يقن سواء كان الالتهاب نسنتاتني نغتقن غير ليميتين الجلود اللي ديتينا طوردينا دونك راه تجن امان الدفون غوغوسو مزوغ الوسطيان باش الدفون ستوردين تنخر ارتقن لا ترومب دو ستاشات توياد اللي كان مهم اللي في نساو لا الدور يزوارن عقودان نرتيني كروا مان غوغوسو مزوغ وراه كان حتى كرانتي مثال وريود بالخصوص دار وزن ورقيتي اللي وطان وريني كيني مزاص اللي كيحول ورقيتي اللي حتى كران طاوسه ما سنت سنتيمتر باستيكان هو الزن وريسلا الزاني غير مزيطه في 3 سنين 4 سنين 5 سنين يشقى داك كاين راسلا
مثلا تريت العقل راه الضاف سالي زي التلفزيون بزاف وقال غون كلون تقرا مثلا ناس تقرا ترى كينيمات النيت يعاود يوال الناس تيدي الصوب مثلا استاذ الناس مثلا معلمات الناس كان الدراري ديال داك المشكل السمع عندنا التشكيل كني ارنتكا يبين راني كني باللي سيلا ومن غوغوسوم زون صارت نزرا الميكروسكوب غيكا انا سكاليس التحليله باش نسيت لنو من غوغوسوم زو ارتني نتكا ارسم قولي زكوتني غورغوتن على حساب التحليليان دابا ني كنقلب براسنا كدوا عندنا كدوا الدوري زوار نزرت ايغي مدرهاتين وري مدرا نضطر نسكرات العمليه مزينه دروين ارنتكا غير ليميتين الحقيقه غوغوسوم زونس انت كان تحبوبين غوغوسوم زو انا ارت نقاد طبليات سيميك نقال كيسكر الحقيقه استنو كاني قالت سلفوس عكودا تيوا دركيس يعني زوطني تسرح وحدت صافي اريد تضوى الزناريس لا بلا حتى شي مشكل غير نفس الوقت بيسكين جالسين الحقيقيا خصنا كيس جلودا اللي تحبسني تيوا دور تسلفوس داروا الزن مزيان من شك الميد مقورنين اللي دار انتفا عملنا نغوصو مزوغ تقلب حتى قلت لنا كلشي ربما لابد ولي كيناض بلي كان لويري اللي كان اختصاصي اللي سكان خدمت الناس انه اليوم قلت غوردين تخار اشكون بعض الادوار السبب من خيرا الناس تلقى الكونسير الكافو من الكونسير اللي غادي تخار أضبي بيزلين استيمودان تينخار ديمزغان دومكرت نغلو ويغيل كيصدارنا أي سيقل تماضون الالتهاب نمزوغ داي سنة نونس استغارسين خولفنين التشخيص بالنسبه للتشخيص الخيرات يبين غير بالنسبه لتماضون غير اللي كان خارجي يبين غير اللي لا نغوغنس لا درنا غير هذه الامكانيات اللي كانت تخدم في الميكروسكوب نوز كواسنيات ملي غنبدا تقريبا 30 عام ابدا خدمنا كيس الميكروسكوب غير هذا على الاخر غير هذا كراند غير ليميتيني زوندوسكوب يعني عرض نتاس هي المجهر هكذا يعني لازير ريسستينيميد موتيغي عرض نستكشمو غنسوم الزوار نتسكر التشخيص الاخيره يبين غير اللي يبين ولكن تمين غيدا اركي دارنت للسوسا غومزو لابدا السكانير السكانير نتا دار غير تنين يستلا السوسا يسورت لي ما المشاكل كل سكرومزو بالخصوص خصنا هاد اللي انا غومزو عرفت نقول لي شتا الخير عند السوسا سوسني يعني عرفتني شتا انا نسمو قول يكون لي تيموكريسين يكون نيل كيم الخير عند المخن بلا باش كول ياكوك يغنيو ياكوك صافي دير انه الميغايز ديال 2 ملم 2 ملم سنتيم وريا كوك لي ميناج قربت يغدو ربي يرجع السلامه يلكمن السوسان في لاغومزو تيقرب المخ اذا التشخيص كسريري كلينيك كادرو طبيب ميكروسكوب لوندوسكوبي ارد تيلكيحان غنحيد له سخان ارتيد ناس انتاسبيريكا نسومتي كلها كان يبين الطبله مزيان الوقت اللي الا شكيتي سوسو مزو نا كان تيبين الطبله ولكن نكسودا تيلي السوسه تغوري الطبليان لابد من السكانير انت انا كان الخبر ماني لكم ورد لي السكانير العلاج نغسيس فريز ديدوانا ون الالتهاب يقرنيوم الزوغ دتسكفل تنطروت ديالكم دارو ماضون إصدار يقوي سفان المضادات الحيوية دليك أختي كويد تصدرت تقو تفسيتنا الجراحة نغلفتيح العلاجات اللي لانين بالنسبة للأذن الخارجية نسنكني باللي الميكروب نوع الميكروب باريكيس التنين غادي مثلا ستافيلوكوك على سنكا لي زونتيبيوتيك اللي قاعدين ضد ستافيلوكوكان على سنكا تقطيره على سنكا لي زونتي انفلاماتوار اللي سنتيني باش يحيد الحريق يحيد الالتهابا البعض الادوار الوقت اللي باه ريقناكم الزو راني قالت الفاسما سبيسياليتي نسكامغي انا فاس فكره كان الدواء كان باش اي بزكا ادوي الحريقان اذا لي زونتيبيوتيك اللي قاعدين خاص النوعان اللي يقول الميكروبان ستافيلوكوك بالنسبه يتمودن برا ومزو بالنسبه للاذن الوسطى على حسب العمر النادي لان درنا كانت مثال اللي سنا السخانه اللي سنا الحريق دار وزان يعطي غازان مثلا الطفل نقل من الناس كواس ناكرا هاتي دائما راسي تمون ديراران راه تمون حليقي الجره الوقت اللي تجرو حليق وزان مزين اللي ديراران تيقول السخانه راه تويا فوس نصوم زون غاتي نسلو اللي جيت شكيز داس لوتيت هاتي نسيز نتاتين البعض الدور صافي تمني غير دار كذا باقي مزوس اللي كيحفظ هاتي نسيز المدينه تيز لوتيتيان ارجيتنا كذا حتى لي زونتيبيوتيك على حساب العمر والزن على حساب من يكون له الا الكيحان نسي نقبو من الزويتوري نقيب من نوع تقطيران فك تقطيرو انت دابا ينفعن ولكن لي زونتيبيوتيك غير ليميتين لي كورتيكويد بعض الادوار لا بدنس باش كل حيد التهابات نقولني بالنسبه للالتهاب اللي كان حاد بالنسبه للالتهاب اللي كان مزمن غير لا تنقبيتهم الزو يقا يعني التهاب لي زوتيت كرونيك سامبل ولي سوسا ومزو لا بلوبار دو طون اريت نقص مثلا
30 35% 40% ماكسيموم يصدر تسكي العمليه، اي تسكي العمليه الجراحيه باش نقول تنقبيتا اللي على الطبله ارنتسي ينطرف نتفيا غي ناسي نواد الكارتيلاجات اللي لا غير حتى نتان ارتنت بينس نقدو كل خيران سو ميكروسكوب. العمليه تقريبا كانت 3 سوايع، كان ساعتين ونص 3 نقن تنقبيتان تشي بيتان اللي لا نولين صافي. امازون اون جينيرال وقال 90% 85 90% العمليه تنجح وليس اللي حتى كان المشكل. الوقت اللي سوسهم الزوم واخا استعملت لي زونتيبيوتيكال كيطرمي انسكر السكانير ابنا من يقول لا بدا الفتح العمليه ومزو عكودا دار نتفتح كل تحيه دي ميكسيمي كاشكم مزو مزي اذا سقيت تعاوسوني كان مهم بزاف يوزرون تاني تحكم نسود يساس كان طريقه مدوره سيكات بالخصوص غزاتي نوري الشيء تمادون تان باش دوري باراليزي ود من بنادم باش نوريكش الميكروبان نسمخن بنادم لا بدا الفتح الحل نتيجات الفتح واخا استعمل دور كاترمتر دازو تمادون تان يغوري للتشخيص نتماضونين الالتهابات نمزقان اغلوقت ازوار نوطان جيغور سيسبيرنديك زدارنا دفل تيافوتين يخشن نغ المضاعفات التكان ضرور تخاترت افتخسينو فقان كلوت لامور يخفى اللي غي قيمي الساسن بهرين مالانا. المضاعفات يعني ارنزدرون غاي اللي كان حد ندوس المزمن غاي اللي كان حد يعني واش كادير مثلا كي كنت تماضون السيمانه 10 ايام دواء ستحيد الوقت اللي توج دواتي كيحو مزو شكون بس انت اللي غيحو مزو كاع نابسي كان حبيت خصها تدي تبقى دي ترسم زيك الحال شويه راه ديس كان كنيسي خفنا تنقبيت الناس انت لا باراسينتيز او غير مع لي زونتيبيوتيك اللي لانين ديالين وقت تحتو جوج خيران. اذا الوقت اللي تيلي تماضون تقدر وزان يغمزي لوتي تاي كان تري تبين ستيميتاليس كلنا خصها التداوى بنادم يداوى القانون يعني التداوى بنادم ما بين 8 ايام 10 ايام لونتيبيوتيك هذا سكولي في الانتيبيوتيك يومين 3 ايام يزري يوسن غير ليست قال باش دار سيحبس الخيران باش هادو نزري من الحدث المزمن. اما غير اللي قال غير مزمن هاتي نساو فلاس اذا الاحتياطات المتيقان ينقبوا مزو ورت لي السوسه هادو الشنوامان انو تلقاك شوضا نقدن يغلا يميكوك غير دابا باريت تيغوت ناري تيغوت غالي ميتيني شامبينيون الطفيليات باريتيني بزاف فدارتو مغالينا كلين تيكان الزيف هكا داشكو الوالينا ستينين لاسيور غاينا ريتمون غمزو الحميان ريت ديفلوبي غير قلت لك كرت غاين الطفيليات اذا خصها بنادم غير العقل الحمام غادي راه كي جات موكريس مدني باركش من الحمام كاكات الدور الوقت اللي نكتبو مزو ناي التمرض خصها هذا ترك شنو ما نيترا العقل ولا الدخان الحمام سيخفن سالي بيتو موكريسين بعض الادوار بعض العادات خصها تنكيس لو فانسو نتفا غير ميد نكايو ديمكو مزو يا ويدا زالي ميغاستين يقاس نتيسكرت يفين قيت الزيت العود يقاس كاكات ماركا يعني ورتو غير خصها سولي تويسكير غوز مزاد ولكن ارنتي الله يكون في العوان والا ما داويت الامكان ثاني لك مضبيب صباحا يلي غوطان زياد ورسي صدر ديرك مضبيب ولكن تحميره دوزالي تيسكرت الزيت العود غير خصها تيحيد الوقت اللي مريض بنادم يوضنا مزو مثلا يسجل لا فارماسي دو كارد يبي الدنيا ويدكي يغي لا غمانيه كوك راه كيتبدا نتينا شكون مدلنا كيراس مقولون ودلنا كلشي على المدينه هذا كل تيسان قلت له نتخمم السمانيه كوك نسكي كاع وكاين ناس زي التحميره تيسكرت غير كل يوكوس غير خصها تسولوري. الالتهابات نمزقان نغليزوتيت درسن الخطوره يكوت نفس صحت نفقان ايان دا خصا كريغاتيان اغداس كرانتي ميتر نوطان اي زورا طبيب دو سفر فدي السنجمي من السنس نستفلد.